جتني طلبية ام ثلاثة وتعالوا نسويها ونشوفها وشلون اسويها حارة مدلله. نقول بسم الله. اهم شيء شغل حار بحار. على النار ونقول بسم الله. الشيبة والجمال البياض. هسه من بياض اقلبها صفار. ننتظرها تكمل ونرجع لكم. واكيد هسه كملت. نجيب الصينية نخليها على التدفئه ونقول بسم الله. نطفي النار نخليها تشخل لمدة 2000 ثانية، 2000 ثانية تشخل، تمام؟ نكمل 2000 ثانية ونرجع لكم. 1990 2000. بسم الله. صفاوة. تبارك الرحمن. وهاي شكلها بعد ما كملناها، مو قلت لكم تصير صفرة وفد شيء؟ يلا تعالوا نسوي طلبية ونشوفكم ايش قد تطلع، مدارية لو مو مدارية. كمل الفيديو. هاي شكلها فد شيء، قلنا صورة وياها. بسم الله. وهاي 3000، خلينا نشوف ايش قد تجي بيها. اول شيء نسوي نجمع الفنجر ونقول بسم الله تبارك الرحمن. الغرمشه فد تبارك الرحمن. بعد ما جمعناها راح نخليها النكهة الذهبية. واكيد بعد النكهة السحريه. اويلي النكهة السحريه تخلي العجوز بنيه، والنكهه الذهبية تخلي الحج يلعب على الديديه. مطرناها وشعناها باوعوا. هسه نجيب الكاسه الكبيرة ونشوف ايش قد يجيب 3000 وش قد المداره، وراح نعد قدامكم. واكيد حتى تمشي ويانا راح نستخدم الشنطة العائلية، وهذا شكله طبعا ورقة. باوعوا نقول بسم الله. صارت شنطه، بس اكيد مو قبل نخلي بيها، رايدنا فد شغله كلش بسيطة نسويها وبعدين نخليه بالكاسه، الا وهي التهوئه يا ولد. تمام، حتى لا يعجن الفنجر. باوعوا نفتح هاي الفتحة، فتحه اليد، واكيد التهوئات. تمام، هاي وحده، هاي اثنين، هاي ثلاثة، وهاي اربعة. كل هذا الشيء ورقي، اكيد ما ننسى السحابات. ولع السحابات. فتحت. السلام. هسه دقيقة بالله ما رخصتك. هسه فتحناها وكملناها، هسه صارت جاهزة. قول بسم الله وخلي نعد وياكم. أول شيء نخلي الكاسة هنا.